كان عليهم التلاتة حاجة كده ما حصلتش. أول ما شفت التلاتة لقوا إيه وجوزي واقف، ما هو كان واقف في الموقف أو الوضع ده ما عندوش أي مشاكل. تخيلوا، بصيت له كده، بصله بعينه على أساس إنه دوا. مش انت اللي طلبتي وانت اللي سبتيني عشان خاطر حاجة زي كده؟ اشربي بقى واشبعي. أول ما شفت حاجة كده ما حصلتش بصراحة اعترضت في الأول، قلت لا مش هينفع، بس طبعا كان خلاص بقى الموقف كله كان سيطر على الكل، وخصوصا وأنا كده وعارفين إن أنا كده. أعمل إيه؟ ما هو اللي حطني في الموقف ده، حاجة كده حصلت ولا في الأحلام ولا في الخيال. أنا مش عارفة أقولكوا إيه. أنا ريهام، عندي 40 سنة، اتجوزت جوزي ب15 سنة. اتجوزت صغيرة شوية، كان عندي وقتها يعني 20 سنة. هو كان محاسب وكان جاي على طريق أبويا، واحد صاحبه معاه في الشغل، واتقدم لي، ومن ساعتها وأنا بحبه قوي ومش شايفة غيره. بس بعد سنتين حسيت إن في حاجة مش مظبوطة، أو يعني حسيت إن هو ضعيف الشخصية شوية. أيوة طبعا كان ضعيف الشخصية، وضعيف الشخصية في حاجات كتيرة جدا جدا. للجد نعم كان بيحصل كل حاجة، لكن أنا حاسة من جوايا مش مبسوطة خالص، أو حاسة إن أنا غير الستات. حاسة إن أنا بحب كتير قوي المواضيع دي، وبحب أكل الزباجي كتير قوي، أو يعني لما باكل ما بشبعش خالص، أو يمكن الأكل ده مش هو اللي بشبعني. كان ضعيف جدا. دخلت على النت وشفت حاجات وعرفت فعلا إن جوزي ضعيف، وده ومقصر معايا في حاجات كتيرة. استحملته أكتر من 6 سنين، ولكن كمان ما خلفناش لأني عيب كان منه. قلت مش مشكلة، بس بصراحة ما كنتش برتاح خالص، كنت بكمل بطريقتي أنا الخاصة. أيوة أعمل إيه طيب؟ هو أنا يعني هفضل هتقلب على السرير يمين وشمال؟ ما أقولكوش بكم مرة دلوقتي زي كده الراجل لما بيتجوز واحدة ما بترجعهوش، وأنا بقى العكس. أنا ست اللي معايا صعب جدا إن هو يحصني، هو يقدر عليا، هو أكتر مني، هو كده. فكرت كتير إن أنا أتطلق منه، بس بقول أتطلق وأقول إيه ده ليه؟ لكن جات لي فترة كان بيبقى معايا وما بيكملش. قلت له أنا مش هقدر أكمل معاك، أنا مش عايزاك خلاص، وإنت فاهم طبعا ليه، من غير يعني ما نشرح كتير. هل أنا فاهم؟ بس أرجوكي ما تسيبينيش، أنا بحبك جدا، أنا بعشقك وبعشق التراب اللي انتي بتمشي عليه. قلت له بس مش هينفع كده، أنا كده تعبت، أنا لسه في عز شبابي ومحتاجة يعني دي كتير، وغير كده خالص ودي حاجة ما تضايقكش طبعا. بصراحة أنا ما بقولك الصراحة مش أحسن ما أخونك. قال لي شوفي اعملي اللي انتي عايزاه، لكن ما تسيبينيش أرجوكي عشان خاطري أنا بعشقك. اعملي أي حاجة، على فكرة عادي. أنا قريت على المواضيع دي إن في رجالة أو اللي ظروفهم زي ظروفي يخلوا مراتهم يعدي. يعني قلت انت بتقول ايه؟ عادي ازاي؟ قال لي ايوه عادي، انتي شوفي اي حد بس خليكي معايا، بس طبعا كله من غير ما حد يعرف. عايزه قوليلي، عايزه تعرفيني يعني ايه ان انتي مثلا هتعملي حاجه كده، ماشي. مش عايزه تعرفيني ما تعرفينيش، اللي انتي عايزاه، وشوفي الطريقه اللي انتي بتحبيها واعمليها، لكن كلها هنا عندي وفي بيتي كمان. قلت له يا سلام يا اخويا، خلي راحتك في بيتك، بصي زي انتي ما انتي عايزه تعملي الحاجه دي في بيتك ماشي، مش عايزه انتي حره. ومن هنا بدأ الكلام ياخد أو التفكير ياخد طريقة تانية خالص. قلت خلاص مش هو اللي عايز كده، على الأقل أحسن مدى ما بقى اسمي مطلقة. بقى يعني الموضوع صعب بقى شوية، أو أنا أتجوز أو في الطلعة والنزلة. بدأت يعني أول حاجة كان السواق، كان في سواق دايما بنتصل عليه، كان يجي لي يوديني مشاوير كتيرة، يعني أنا عارفاه بقالي حوالي أكتر من 2 سنين، أو معنى أصح جابه حطيت عيني عليه. ده كان أول راجل معرفش غيره بصراحة. هو شاب رياضي ومتجوز، شكله على قده، أو يعني مش على قده، أو يعني لسه معرفش الستات، بس شكله جامد وحطيته يعني بصراحة في دماغي. وبدأت أشغله ولا قاعدة في المراية بتاعة العربية، حركات وضحكة في حكاية. قلت له نتقابل والنهاردة. قال لي بس أنا ما عنديش مكان. قلت له أنا عندي في بيتي. سمر كده شوية مكانه وقال لك إزاي كده في بيتك ما ينفعش؟ قلت له رأي ينفع. أنا بصراحة النهاردة لازم، أنا شايفة عندك إمكانيات يعني جبارة، وبعدين أنت يعني جربت قبل كده؟ قال لي لأ. قلت له خلاص ما أنا عارفة وشكلك فاهم. قال لي قلت له أنت لسه خام؟ قال لي خام بس عاجبك؟ قلت له هنشوف. وفعلا كان جوزي في الوقت ده في الشغل، ورجعنا الشقة وجربنا. حسيت فعلا إن هو كويس، لكن مش هو ده اللي أنا عايزاه. كم مرة كده وبدأت أتهرب منه، مش هو ده، لأ.
لحد ما في مرة لقيت العمارة فتح فيها تحت سوبر ماركت كبير. صاحب الماركت ده راجل وعنده ابن، وعرفت إن ابنه ده كان ليه كتير عايش بره ولسه نزل. وأول ما عرفته وشفته في السوبر ماركت بدأت أخش واشتري وأخش ويعني أتكلم وإنت ساكن هنا، وقعدنا بقى نتعرف على بعض لحد ما توعدنا. أيوة على طول، كل واحد بيبقى فاهم، واحدة متجوزة تاخد وتدي مع واحد بيبقى فاهم، وخصوصا لما يعني أنا قلت ده عايش بره، يعني هو ده اللي هيجيب من الآخر معايا. وفعلا طلعنا. كان مستغرب جدا إنه في شقتي. قلت له على فكرة أنا ما بعملش حاجة من ورا جوزي. ضحك ضحكة كده وقال لي بجد ده حاجة كويسة قوي، أنا بحب الصراحة بين الزوجين. ودخلنا أوضة النوم ولقيت فعلا الحاجة اللي أنا بدور، ده حاجة كده بجد يعني. فكينا المساعر واتنين وتلاتة، ولقيت نفسي بقول له أصلي أنا بحب آكل كتير، وبحب كمان الحاجات اللي بتنباع عندكم زي الزبادي والحاجات دي. ضحك وقال لي طب ما أنا ممكن كمان أقولك إن أنا بحب العسل جدا. قلت طبعا ده حاجات بتبسطنا. قعدنا ناكل إحنا الاتنين عشان يبقوا عيش ملح، كلنا كتير قوي قوي وفكينا كتير قوي قوي. وإحنا في نص المواضيع جوزي دخل، بصيت له بصة وبص كده يعني خليكوا براحتكوا. فضحك وقال لي ايه ده، انا اول مرة اشوف كده. قلت له لا ما تاخدش في بالك. قال لي خلاص المرة الجاية بشقتي. قال لي لا حاول. وفعلا مفيش يومين 3 واتصل عليا ورحت له. خلصنا وقعدنا كتير قوي قوي، لدرجة ان انا حسيت ان رجلي خلاص مش شايلاني من على الارض. وراح جرس الباب بيرن، وقلت له مين اللي عارف ان احنا هنا؟ قال ما تقلقيش دول صحابي تم اللي بيجولي هنا. وفعلا لقيتهم دخل 2، ولقيت الاتنين والاتنين اجمل منه. اول ما شفتهم وشفت الحاجات اللي نطرت كده في وشي قلت لهم لا ده كده صعب. قال لي شوفي هتسمعي الكلام كل حاجة متسجلة، يا اما كده يا اما. وبضحك وببص لقيت التلاتة واقفين حواليا بالمنظر اللي انتوا فاهمينه، حاجة كده زي اللي انا كنت نفسي فيها بس مش 3. ما قدرتش افتح بقي، وفعلا حصل زي ما تقولوا كده. كل السنين اللي فاتت دي طلعت في الوقت ده. الموضوع بسطني جدا وحبيته جدا، بس كان متعب شوية. وروحت وقلت انا مش هكمل مع الواد ده كده هيعمل لي وجبة مع اصحابه. ولقيته بعت لي لقطات مني من اللي حصل، وقال لي شوفي انا هروح اجي انا وهم عندك في شقتك، يا اما كده يا اما انت حرة. وكمان هم حابين ان يكون جوزك موجود. وفعلا جم وكان جوزي موجود. ما قدرش يعمل اي حاجة ولا يفتح بقه اول ما شافوا اللي كان بيحصل، وهم التلاتة واقفين وجوزي واقف، وهم التلاتة واقفين بوضع باللي انتوا اكيد حاطينه في دماغكم، مترصين وبيحاولوا يمين وشمال وفوق وتحت وكل حاجة، رمان وبطيخ كل حاجة. والدنيا فتحت على الرابع. ومن ساعتها وانا كارهة جوزي جدا وكارهة كل حاجة، وقلت ده اخر تفكيري وده اخرة كل اللي انا كنت عايزاه. فهو حصل بس في فضايح ونصيبة، وكل ده اخرة جوزي لانه ما حاولش يسيطر عليا او ما حاولش يلمني بمعنى اصح، او يعني كان ممكن يعلمني الادب ويوديني عند اهلي ويعرفني ان انا واحدة مش متربية مش محترمة. بس هو ده حظي اللي انا اتحطيت فيه وتفكيري السلبي اللي يوصلني لكده. يا ريت تنصحوني وتقولولي اتصرف ازاي، هعمل ايه؟